الأصابع ليش خمسة وليش مختلفات؟ بعدد أهل الكساء وبيهن شكم سر. خل نشوف كل أصبع يمثل إيش، استنادا على الدليل العقلي ونفسر. الأصبع الوسطى يمثل المختار، كبير الخمسة هو اللي ينهي واللي يؤمر. السبابة علي مرافق رسول الله، السبابة قصير وحيدر قصير. حيدر والرسول النصرة والإسلام، ومن تنتصر لاحظ بيمن تأشر. خادم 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 خادم. الأصابع ليش خمسة وليش مختلفات؟ بعدد أهل الكساء وبيهن شكم سر. خل نشوف كل أصبع يمثل إيش، استنادا على الدليل العقلي ونفسر. الأصبع الوسطى يمثل المختار، كبير الخمسة هو اللي ينهي واللي يأمر. السبابة علي مرافق رسول الله، السبابة قصيرة وحيدر قصير. حيدر والرسول النصرة والإسلام، ومن تنتصر لاحظ بيمن تأشر. الما عنده سبابة سلاحه يرمي شلون؟ يعني بعلي ترمش ما دست عزر. الما عنده سبابة سلاحه يرمي شلون؟ بدون صفير. الما عنده سبابة سلاحه يرمي شلون؟ يعني بعلي ترمش ما دست عزر. الأصبع البنصر فاطمة الزهراء، بنفس المستوى هي وعلي الدر، زوجهم رسول الله نور بنور. ما لاحظتوا ليش الحلقة بالبنصر؟ الأصبع البنصر فاطمة الزهراء، بنفس المستوى هي وعلي الدر، زوجهم رسول الله نور بنور. ما حد سأل ليش الحلقة بالبنصر؟ الخنصر يمثل الحسن بالتصنيف، الحسين الإبهام بقصره متحير. لو رأس الحسين على الجسد موجود جاء صار الإبهام بمستوى الخنصر. خدمة شيخنا. الخنصر يمثل الحسن بالتصنيف، الحسين الإبهام بقصره متحير. لو رأس الحسين على الجسد موجود كا صار الإبهام بمستوى الخنصر. معزول الإبهام على الإصابع ليش؟ لا يوم كيومك يا إبهام الحر. هسع وجه الإصابع باوع الكسرات واحسبهن شقد وبالعجل فكر. 9 كسرات يعني التسعة معصومين وانجمعوا بجفك وانت ما تشعر.